من أكبر المشاكل اللي بيعاني منها أطفال التوحد وهي لما بيخرجوا بره البيت مع أهاليهم بيبقى صعب السيطرة عليهم، إن هو بيهرب منهم، بيجري بعيد، الأم ما بتقدرش تبقى متحكمة في الولد، بيعمل لهم مشاكل كتير بره البيت. فالنهاردة هنبتدي نتكلم إزاي نقدر نسيطر على طفل التوحد خارج البيت ونقدر نخليه مطيع وملتزم خارج البيت. خليكم معانا. اهلا وسهلا بيكم في حلقه جديده من كلامي اونلاين. معاكم دكتور احمد عبد الخالق. النهارده هنتكلم على ازاي تقدر تسيطر على طفل التوحد خارج البيت. قبل ما نبتدي احب انوه ان شاء الله الدكتوره حنان محمود طبيبه امراض التخاطب، هي متخصصه في تدريب اطفال التوحد، هتبقى موجوده في الامارات العربيه المتحده بدايه من الشهر القادم. دي واحده من افضل دكاتره التوحد اللي انا اتعاملت معاهم، واعتقد انها هتكون اضافه جيده جدا لاطفال التوحد في الامارات العربيه المتحده. كل الامهات اللي عندهم طفل توحد اغلبهم بيشتكي انه مجرد ما بيخرجوا بيه بره البيت الولد بيبقى سعيد جدا، وسعادته دي بقى بتبتدي تبان في تصرفات غلط كتير بيعملها، ان هو يهرب منها، ان هو ملتزمش بالتعليمات، ان هو يبتدي يضغط عليها ان هي تبتدي تنفذه اللي هو عاوزه، ان هو يبتدي يبكي، يرمي نفسه في الارض. القصة بتبقى فضايح لدرجة ان الام بتوصل لمرحلة ان هي بتكره انها تخرج مع طفلها التوحد من كتر المشاكل اللي هو بيعملها بره البيت. لكن النهارده هنبتدي نتعلم ازاي نقدر نخلي طفل التوحد مطيع وملتزم وملتزم بالقواعد والتعليمات اللي ماما هتطلبها منه خارج البيت. وعشان نوصل للمرحلة ديت عادة بناخد من الوقت شهرين من التدريب. في الشهرين دول بنحاول ان احنا نخلي الولد يبقى مطيع وملتزم، وعشان نعملهم بتتقسم الى شهر وشهر. الشهر الاولاني المطلوب منك فيه ان انت لازم تبتدي تسيطري على ابنك جوه البيت، ولازم دايما نبقى فاهمين ان السيطره على طفل التوحد دايما تبتدي من جوه البيت، بمعنى ان انت مش ممكن تسيطري عليه بره البيت وانت مدياله حريته جوه البيت يعمل اللي هو عاوزه، ما بيسمعش الكلام، ما بينفذش المطلوب، بيقعد يبكي وبيعيط ويعمل مشاكل في البيت. فطبيعي لما يجي يخرج بره البيت هيعمل نفس المشاكل. فلازم نحل المشكله جوه البيت. وهنحلها ازاي؟ يعني عن طريق تدريبين انا دايما بذكرهم ودايما ما بجيب سيرتهم في الفيديوهات بتاعتي، وبطلب من كل ام انها ترجع للفيديوهين دول. اول فيديو خاص بتدريبات طاعة الاوامر، لازم تحولي ابنك الى طفل مطيع وملتزم وبيسمع الكلام، ومش كده وبس، كمان لازم يدخل جوه الروتين بتاعه انه مطيع وان هو هينفذ المطلوب وان هو ما ينفعش تقول لماما لا. وده عن طريق الاوامر. ببقى عاوز كمية كبيرة من الاوامر تتعمل من اول يوم الى اخر اليوم، مش اقل من 60-70 امر. وانا شرحت القصه دي بالتفصيل ممل، نوعيه الاوامر والطريقه بتبقى عامله ازاي، في الفيديو تقدروا ترجعوا له اللي هو كيف تجعل طفلك مطيع وملتزم خلال 30 يوم. والفيديو الثاني بتاع تدريب الجلوس ان هو يبتدي يهدى. لازم طفل التوحد يتعلم ان هو يهدى وحركته تقل، ولازم الام تبقى فاهمه ان هو لما بتبقى حركته زياده هو بيبقى فصل عنها تماما وراح العالم بتاعه عالم التوحد. فعشان نجيب الولد العالم بتاعنا لازم حركته تقل، فحركته تقل عن طريق تدريب الجلوس. وكنت اتكلمت عنده برضو في فيديو قبل كده اللي هو علاج فرط الحركه، ان احنا بنبتدي ب5 دقائق جلوس كل يوم وبنزودها كل 3 ايام 5 دقائق لغايه ما نوصل ل 45 دقيقه. لما بتعملي التدريبين دول لمده شهر انت خلاص زرعتي جوه الولد ان هو يسمع كلامك، ان هو يلتفت اليكي، ان هو يديكي رد فعل، ان هو تحسي ان ابنك موجود معاك وتبقى انت مسيطره عليه وما يقدرش يقول لك لا. ساعتها نقدر ننتقل للخطوه الثانيه اللي هي الشهر الثاني، ان احنا نبتدي نسيطر عليه بره البيت. والسيطره بتاعت بره البيت دي بيبقى ليها شويه قواعد. هو حاسس بره ان هو حر، هو حاسس بره ان هو ماما نقطه ضعفها البكاء والعياط اللي بيعملهم قدام الناس، فهي بتعمل له كل حاجه هو عاوزها لو مجرد ابتدى ان هو يعيط. فالكلام ده والقواعد اللي ابنك حاططها للتعامل معاه بره البيت لازم تتغير، ولازم انت اللي تبتدي تحطي القواعد بتاعتك وتتعلمي ازاي تتعاملي معاه. ففي شويه قواعد كده مهمه جدا لازم تعملوها اول ما تسيطروا عليه جوه البيت. بعد شهر من التدريبات الشهر الثاني هنبتدي نسيطر عليه بره البيت. فانا اول حاجه عايزها منكم مجرد ما بتخرجوا مع الولد وبتحسوا ان الولد مجرد انه بدأ انه يتصرف تصرفات الغلط اللي متعود عليه، ان هو يعيط او يرمي نفسه في الارض او حتى ياخد بعضه ويجري او ما يهتمش بيكي، مش تستني لغاية ما الدنيا تبوظ وخلاص فقدت السيطرة. لا، من اول ما يبدأ الحركات بتاعته اول ما يعملها فورا هتبتدي تعملي كذا حاجة ورا بعض. واحد، ان احنا هناخده وهنروح البيت وهتقولي له عشان اللي انت عملته دوت وعشان الغلط اللي انت عملته دوت ادينا مروحين البيت.
طفل التوحد بيعشق الخروج وبيحبه جامد جدا جدا جدا، وبيبقى في منتهى السعادة لما يخرج، لكن هو متخيل ان هو لما هيبكي ويعيط ويعمل فضايح بره هيقدر يأثر على ماما تعمل له كل حاجة هو عاوزها. يفاجئ ان الموضوع اتقلب عليه، ان هو لما بيبتدي يتصرف غلط، لا ده مش ماما بقى بتعملي اللي انا عاوزه، لا ده ماما بترجعني. طب انا بحب الخروج عاوز اخرج، لا والله للاسف الشديد انت اتصرفت بطريقه غلط، وبالتالي لازم تتحمل نتيجه افعالك. بما ان انت اتصرفت غلط يلا بينا هنروح على البيت. طب الام تقولي طب هو مش هيفهم. دي انا قلتها في كل فيديوهاتي، ارجوكي اوعي تتعاملي مع طفل التوحد انه ما بيفهمش او ان هو غبي او ان هو مش مدرك. طفل التوحد فاهم كويس جدا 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 كل حاجه، وصدقيني في خلال فتره بسيطه هبتدي يربط ما بين تصرفاته الغلط اللي هو بيعملها بره البيت وبين ان ماما خدت قرار ان هو هترجعي، ولازم ترجعي فورا عشان وتبقى مباشره مجرد ما يبتدي يعمل تصرفات غلط ماما هتبتدي ترجع البيت. النقطة التانية بعد ما خلاص عرف وربط ما بين ان هو اتصرف غلط هيرجع البيت، اذا كان هو خارج مع اخواته، اذا كان اخواته خارجين معاه او حتى مش خارجين معاه، حضرتك وانتي راجعة كويس هتعدي على اي محل بيبيع حاجة هو بيحبها، ايس كريم، شوكولاتة، وكلكم هتاخدوا ايس كريم او شوكولاتة وهو لا. والله هو انت اتصرفت غلط، هو انت تتصرف غلط وعايز تاخد ايس كريم او شوكولاته زي اخواتك اللي كانوا مؤدبين ومحترمين، فانت عشان تصرفاتك الغلط دي مش هتاخد شوكولاته. ويا سلام لو انت وهو اول في المول لما بيدي يعمل مشكله او في الحديقه بيجي يعمل مشكله تكوني مصوراه بالموبايل فيديو وشوف الغلط ده في الفيديو بتاعه، فلما تيجي تجيبي ايس كريم لاخواته وهو عاوز ياخد زيهم توريه الفيديو عشان انت عملت التصرف الغلط ده، لا انا للاسف مش هديك زيهم، هم كانوا مؤدبين خدوا شوكولاته خدوا ايس كريم، انت ما خدتش، يبقى خلاص عشان اللي انت عملته ده مفيش ايس كريم ومفيش شوكولاته. نمره 3 ان انت لما تروحي البيت انت لازم تغضبي منه زيك زي اي ام. ابنك غلط المفروض ان انت تعملي ايه؟ تقولي شكرا وبرافو. طبيعي اي ام هتبقى زعلانه من طفلها، وتروحي البيت وتقعدي معاه 5 دقائق تغضبي منه، توري له ان انت زعلانه وان انت متضايقه من اللي هو عمله، ونفس القصه هتوري له الفيديو التصرف الغلط اللي هو بتاعه. نمره 3 اي طلب هيطلبه ابنك من ساعة ما يرجع البيت من الخروجة دي لغاية ما ينام بالليل هتوري له الفيديو بتاع التصرف الغلط اللي هو عمله في المول وتوريه له، عشان انت عملت ده في المول طلبك مرفوض. عايز بقى لعبة، عايز تلفزيون، عايز موبايل، عايز شوكولاتة، عايز حتى لو عايز يجي يقعد جنبك توري له الفيديو عشان اللي انت عملته ده للأسف انا مش هعمل لك اللي انت عاوزه. ويبتدي يفهم ان تصرفاته الغلط اللي عملها في المول او خارج البيت اثرت كمان على طلباته جوه البيت، فيبتدي يفهم لا ده انا عملت حاجات كتير، انا عملت حاجه غلط وماما عاقبتني في حاجات كتيره جدا، وكل شويه توريه الفيديو، فهيبتدي يربط ما بين كل حاجه بيحبها اتحرم منها اليوم دوت وما بين التصرف الغلط اللي عامله بره عن طريق الموبايل لما يجي يشوف الموبايل بتاعه. الخطوه رقم 4 قبل ما تخرجي، في كل مره قبل ما تخرجي فيها توري له الفيديو اللي انت صورته له بالموبايل وتقولي له والله لو انت نفذت الكلام دوت وعملت الغلط ده تاني انت النهارده معاقب من 1 و2 و3 و4. لكن لو انت ما عملتش الكلام ده وبقيت شاطر ليك عليا هجيب لك لعبه جديده او هجيب لك كذا. ويا سلام لو انت كنت شاريه له اللعبه دي بشكل مقدم وتوريها له قبل ما يخرج، لا لو انت ما عملتش زي الفيديو ده انا هديك اللعبه دي. وانت خارجه معاه كل 5 دقائق او كل 10 دقائق الولد يبقى فيها مؤدب شاطر وبرافو، وتشجعيه ان هو عمل حاجه كويسه، وفي النص تجيبي له حاجه حلوه انت عشان انت مؤدب عشان انت بتسمع كلام ماما. فيبتدي يفهم انه لما بيلتزم بره البيت ماما بتعاملني كويس وبتكافئني وبتجيب لي كل حاجه حلوه انا عاوزها، لكن لما ما التزمش بره البيت لا ده انا بخسر كتير قوي، بخسر حاجات كتير جدا بحبها. فالمبدا المكسب والخساره في التعامل مع اطفال التوحد بالذات بره البيت بيساعد كتير جدا ان هو يعلمهم الصح والغلط. ودي نصيحتي لكل الامهات اللي عندها مشكله في ولادهم لما بيخرجوا بره البيت. لكن ارجع اقول مره تانية، مش ممكن تقدر تسيطر على طفل التوحد خارج البيت وانت مش مسيطر عليه جوه البيت. الاصل جوه البيت، سيطر على ابنك جوه البيت الاول وبعدين سيطر عليه بره البيت. لكن لو عملت ده مباشرة بره البيت وما سيطرتش عليه جوه البيت بالتدريبات اللي احنا قلنا عليها في الاول، ده مش هيجيب نتيجة. كلكم لازم تبقوا عارفين ان البيت مراية للي بيحصل بره، البيت هو الاصل. ارجو يا رب تكون المعلومات دي فادتكم. اوعى ننسى نعمل سبسكرايب واشتراك في القناة بتاعتنا. كان معاكم دكتور احمد عبد الخالق.